دابا جايه من شحال ديال الطريق ضاربه باش نجي، جايه من السالميه وانا جايه عدوزي، وانا بنتي عندي مشاكل انا وبنتي، كنعيش انا وبنتي بس صافي، ما عندي حتى شي مشكل انا وبنتي والدوزي، وانا تابعه فيما مشى الدوزي. الله يا الدوزي قتلتينا ما حلتينا الدوزي، ان شاء الله انت نبارك التوفيق. وبنتي حتى هي دابا بنتي كتقول لك الدوزي وبس، كتحلم بالليل وقاعده مع السبعه ديال الصباح غاده عدوزي، وحنا كنا غادي عدوزي. تلاقينا معاه هنايا، راه عندنا البارطاج ديالو في المول ثاني مع الدوزي، كنت ضاربو شي ما قتلوني، بقاو يدفعوا فيا شي ما تركتي معايا، شتيني كنت عافر وداك الشيء ما تاع الدوزي. ان شاء الله هزوني الناس وكنقول لهم المهم انا الدوزي وبس. وهذا الشيء اللي كنطلبوا لي، الله يعطيه الصحه والسلامه على كل شيء المسلمون جميعا. احنا في كازا فيما كيجي الدوزي كازا كنكونوا معاه، وديجا في تصورنا معاه في ملي دار الاغنيه ديال مينا كنا معاه، حيت عزيز علينا فان ديالو، كيعجبنا صوته وكيعجبنا اغاني ديالو. بغيت نقول لي باللي راك عزيز عليا بزاف، وانا فان ديالك وكنتمنى لك التوفيق. تابعونا في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا ابوني في لاشين يوتيوب.